الرجفة، الكحة، السعال، ارتفاع درجة الحرارة، آلام الرأس والصدر والحنجرة، وصعوبة التنفس والتذوق. بالإضافة إلى أن هذه الوصفة أحبتي وصفة طبيعية 100%، ورجاء شاركوها مع كل من هو مريض، ولكم كامل الأجر والثواب. وصفتنا لليوم أحبتي وصفة طبيعية 100%، تعمل بشكل كبير جدا على رفع المناعة، وكذلك سأشارك معكم وصفة لمنع انتشار العدوى في الهواء وداخل البيت خصوصا. ولذلك لا تنسوا أحبتي وضع اللايك للفيديو، وأتمنى منكم أحبتي ولكل من يشاهد الفيديو أن يقوم بوضع لايك من أجل أن تصل الوصفة إلى كل من هو في حاجة إليها. بالنسبة للمكونات وكما شاهدتم معي أحبتي، نحتاج إلى 3 حبات من البصل الأحمر. هذه الكمية هي تكفي ل4 أشخاص في البيت، ومن الضروري استعمال الوصفة لجميع أفراد الأسرة والعائلة، مع استعمال طريقة التعقيم البيت من أجل أن لا تنتشر العدوى، خصوصا إذا كان هنالك مريض في البيت. نحتاج كذلك إلى الثوم الأحمر. الثوم الأحمر ولا يخفاكم مدى المنافع القيمة والعديدة جدا، خاصة في رفع المناعة والقضاء على الفيروسات. نحتاج هنا إلى حوالي 5 حبات من الثوم الأحمر من الحجم الكبير، ومن الضروري قبل استعمالها وكالعادة أن نقوم بغسل جميع المكونات قبل استعمالها، فهذه الوصفة هي للعلاج، ولذلك من الضروري أن تكون النظافة أهم شيء في تحضير الوصفة. بمجرد أن يصل البصل إلى مرحلة الغليان، نقوم أحبتي بإضافة حبات الثوم، كذلك القرنفل أو المسمار، حوالي 3 حبات فقط فهي كافية. نضيف كذلك حبة الهيل أو القعقلة. حبة الهيل معروفة بفوائدها الصحية، خاصة في رفع المناعة، في كذلك في منع انتشار العدوى ومحاربة الفيروسات، والحد من النزلات، البرد، الكحة، السعال، ضيق التنفس، وجميع الأعراض. بالنسبة للتوابل فتبقى أحبتي هذه التوابل هي الصحية والضرورية. الكركم مع الزنجبيل، ملعقة صغيرة جدا من الزنجبيل مع ملعقة صغيرة من الكركم. ثم نقوم أحبتي بتحريك المكونات جيدا. أما بالنسبة لزيت الزيتون فسوف نقوم بإضافته في الأخير كالعادة. كما شاهدتم معي حبيباتي فأنا لم أقوم بإضافة الملح نهائيا، فأنا أفضل استعمال الوصفات الطبيعية بدون ملح، بينما إذا كنتم سوف تعطون الوصفة للأطفال الصغار أو كذلك إذا كنتم كبار فبإمكانكم إضافة الملح على حسب الرغبة. والآن سأقوم بإضافة زيت الزيتون، حوالي 2 ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. ثم نقوم بطحن المكونات جيدا، سواء في هذا الخلاط أو الخلاط الكهربائي العادي. المهم أن تقوموا بطحنها جيدا حتى تحصلوا على حساء بهذا الشكل. وصدقوني أحبتي أن هذه الوصفة بالذات من الوصفات المجربة مني شخصيا، وقد سبق لي أحبتي أن شاركت معكم وصفة أخرى بالبصل والتي عملت ضجة كبيرة جدا، والعديد شهد بفعاليتها، وكذلك العديد من خبراء التغذية أصبح الكل ينصح بها. سأترك لكم الرابط في صندوق الوصف، وصفة البصل بالباديان وكذلك بأوراق الكاليبتوس من أجل تعطير وتعقيم البيت. سأترك لكم أحبتي رابط الوصفة في صندوق الوصف لكل من يريد تلك الوصفة المعجزة. انظروا معي أحبتي، بعد القيام بطحن المكونات جيدا نقوم بإضافة القليل من القرفة، القليل فقط، القليل من القرفة، ثم نقوم بتناول الوصفة مع جميع أفراد العائلة. وقبل أن نمر أحبتي إلى الوصفة الثانية الخاصة بتعقيم البيت ومنع انتشار العدوى، سأعطيكم طريقة استعمال هذا الحساء. يشرب أحبتي على الأقل مدة 7 أيام بشكل يومي، خاصة إذا كنتم تعانون من تلك الأعراض. تقومون بشربه حبذا ليلا، أو إذا كنتم لن تقوموا بالخروج من البيت فيستحسن القيام بشربه
والخلود إلى النوم مع وضع غطاء ساخن من أجل التعرق وكذلك من أجل استخراج السموم. وصفة رائعة جدا، مجربة ومضمونة، وأنا متأكدة أنكم سوف تشكرونني وتترحمونني عليها بإذن الله. أما بالنسبة أحبتي للوصفة الثانية، وهي وصفة رائعة جدا من أجل تعقيم البيت دائما بمكونات طبيعية. أول مكون نحتاج إلى قشور الثوم. هذه القشور قمنا باستعمالها في الحساء، نحتفظ بها أحبتي من أجل تحضير هذا المعقم. قشور الثوم حوالي 5 حبات، كذلك قشرة الليمون أو الحامض، فأنا قمت باستعمالها في وصفات أخرى واحتفظت بالقشرة من أجل أن أقوم بتحضير هذا المعقم. ودائما أقوم بهذه الطريقة، أقوم بالاحتفاظ بالمكونات عند الطبخ أو عند تحضير الطعام، ثم أقوم بتعقيم البيت بهذه الوصفة السهلة جدا والرائعة. نحتاج كذلك إلى المسمار أو القرنفل. من الضروري استعمال كمية محترمة من أجل الاستفادة منه، وكذلك من أجل قتل الفيروسات المتواجدة في الهواء. فالقرنفل رائع جدا وجبار، ومفعوله من أروع ما يكون. بعد ذلك سوف نمر أحبتي إلى إضافة قشور البصل. بالنسبة هنا لقشور البصل فنستعمل أحبتي القشرة الخارجية فقط، وتكون على هذا الشكل، لا نستعمل القشرة الداخلية، نكتفي فقط بالقشور الخارجية الجافة وإضافتها إلى القطع. أقوم هنا بأخذ قشور البصل. كما بإمكانكم أحبتي تحضير هذه الوصفة بشكل يومي وتعقيم البيت، لأن هذه المكونات نقوم باستعمالها بشكل يومي. والآن سأمر معكم إلى المكون المعجزة والجبار جدا في منع انتشار العدوى في الهواء، كذلك الحد من أعراض هذا الوباء، بالإضافة إلى أنه مكون من أروع ما يكون. أتمنى من جميع الأصدقاء المتواجدين بمختلف الدول أن يكتبوا اسم هذا المكون في التعاليق. نحن نقول له الحبق. بالنسبة للحبق أحبتي فأنا لم أجد له اسم معين، هنالك العديد من الأسماء، المهم أننا نقول له الحبق. بالنسبة للحبق تقومين أحبتي بأخذ بضع أغصان فقط، ثم تقومين بإضافتها إلى القدر مع إضافة حوالي نصف لتر من الماء، فهو كافي لتحضير كمية ليوم واحد فقط. بالنسبة للحبق فهو معروف أنه يطرد العديد من الحشرات من البيت، بالإضافة إلى أنه يعتبر معطر بامتياز للبيت، كذلك فهو يعتبر أحبتي مانع لانتشار العدوى للعديد من الأمراض، وخاصة التي تنتقل عبر الهواء. قمت كذلك بإضافة حوالي ملعقة كبيرة من الزعتر. بعد ذلك تقومون بإضافة نصف لتر من الماء البارد العادي، ثم نقوم أحبتي بوضع الكاسرولة أو الوعاء فوق النار حتى يصل إلى مرحلة الغليان. من بعد ما يصبح في مرحلة الغليان نقوم بتعقيم البيت ركن بركن وزاوية بزاوية. ومن الضروري أحبتي عند القيام بتعقيم البيت أن تكون جميع النوافذ مغلقة. نعقم البيت جيدا، المطبخ، البهو، كذلك الغرف، جميع أركان البيت بهذا البخار، ثم نقوم بعد ذلك بفتح النوافذ من أجل تجديد الهواء. وخصوصا إذا كان لديكم مريض في البيت فمن الضروري أحبتي بتكرار العملية على الأقل مرتين في اليوم، في الصباح وفي المساء. كما قلت لكم إذا كان لديكم مريض في البيت فهي تعتبر من أروع ما يكون في منع انتشار العدوى. وكما قلت لكم بالنسبة للطريقة الأولى لأوراق الكاليبتوس سأترك لكم الرابط في صندوق الوصف لكل من يرغب بوصفة البصل وأوراق الكاليبتوس، فهي من أروع ما يكون. وكالعادة أحبتي لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركة الوصفة مع كل من هو مريض. إلى اللقاء.